السلام عليكم ورحمة الله مشاهدي ريحة البن في كل مكان. الليلة حبات البن ومعانا ضيفنا الجميل أحمد عماد. مرحب بك. مرحب بك. رمضان كريم عليك. الله أكرم علينا وعليك. مرحب بكل الشباب الجميلين. أحمد المهندس منور. نورك ونور كل الناس اللي بيتابعونا. وتحية لأحمد عماد. مجدولين مرحب بك. مرحب بك يا محمود ومرحب بكل المشاهدين حبات البن وبضيفنا أحمد عماد. مرحبا يا ويام. مرحبا يا محمود ومرحبا بضيفنا العزيز ومرحبا بالمشاهدين والقراء ومحبي الشعر. محمد عبد القادر. بابك يا محمود مساء الخير عليك منورنا احمد عماد. صلاح. مساء رمضاني جميل على الجميع ومرحب بالضيف العزيز ونتمنى انه نكون خفيفية الشعر يعني على الضيف يعني. بين الموسيقى والشعر ارتباط كبير اذا كان الموسيقى جزء من تكوين الشعر ومن مكونات الشعر. لا وقت قريب يعني بعد ذاك دخلت أنواع جديدة من الشعر. الموسيقى بقت جزء أو حاجة ثانوية يعني في تكوينه. لكن خلونا نرجع لأصل الشعر من حيث المبنى المزيكا وارتباطه بالمزيكا. الليلة نحن معانا مش الليلة كل يوم نحن معانا مجاهد عمر. لكن الليلة بشكل محدد حنشوف الالتقاطات بين شعر الفصحى اللغة العربية الفصحى يا أحمد عماد وانت سيدة والمزيكا من حيث الإحساس بالمزيكا اللي بتولد عندك بخليك تجيب قصيدة مشابهة للإحساس اللي بتسمعه ده أو العكس. نقول قصيدة نشوف مجاهد ممكن كيف التقط الفن ده والإحساس ده خلونا نقول ويترجمه لنا ليوتر. وبسم الله نبدأ مع أحمد عماد. يلا. لقاء على شرف الرحيل، صمت مقيم ثم صمت مقبل، لا صوت يذكر ما يسر ويجذل، لا عين تزهر في مداها وردة تستفرغ الذكرى ومنا تخجل، وأنا وأنت على اللقاء وخلفنا بون المسافة والغمام الأطول، فلنسترق قبل الفراق عناقنا، الرعد يسبقه عناق مجزل، فأنا رحيق إن لثمت فحينها سبقت ظلال السائرين الأرجل، الآن والأمس القريب وقصة باتت على كتف الخطايا تحمل، بر إذا بؤنا بذنب لا حلي أني على الملأ الكريم سأسأل، فأذوب شيخا في عباءة ملهم يستوحش الدنيا وعنها يغفل، وأبيت قولا وافتراضا يزدرى لأقوم نصا واقتباسا يعقل، الشعر أبلغ ما يخط حكايتي لكن خائنة الزمان تؤول، دمعي زفير الأمسيات أبثه، دمعي زفير الأمسيات أبثه، عرفا على دين السماحة يجبل، غيري يصب النأي وحدي أحتسي، غيري يضم الحب وحدي أرسله، فردا بكف النائبات تأمني سير القصائد والفراغ الأهول، فعرفت أني في الغرام أخيرهم ولو أنني في المكرمات الأول، سأذود عني ما يداوي علتي، سأذود عني ما يداوي علتي وأطيل صمتي فالكلام مؤجل، فهناك طيف الراحلين يقول لي وأنا سهام في الظلام يهرول، لا يثقل الشعراء موت مقبل
هذا لأن الشاعرية أثقل. الله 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 يا أحمد. الله الله يا أحمد. يا سلام يا أحمد، يا سلام عليك. ويام كمال الزيقة ولا تبدي انت؟ هسه انا دايره معلش يلا ما مشكله خلينا نبدا. الحرف يهجرني وينهك شاردي، والوقت يقتلني بقلب بارد. يا برق هب لي من بريقك لحظه واسطع ليلمع بالاعالي شاهدي. لاح القدامى للمعاني كل ما لاحت على ما سطروه مقاصدي. لي من يعمدني وكل حداثتي، لي فتنة الكبرى وعهد الراشدي. قال الذي أحببت أندلسي مضت، حتى وإن عادت فلست بعائدي. في صحوة الأنهار كانت طفلة يا أمها، لولا انحسار الوالد، لو لم أغير بالنصوص مسارها، لو منحنت للأمس كل قصائدي، كانت تسيل بالسماء حدودنا فوق الخريطة والجدار الفاسد. الصمت فوضى لم يحررها فمي، فتذوقي إن لم تعي وتشاهدي. ولتسأل الأشعار إن لسانها قد وشح الأسماء حسب قواعدي. إني أرى بالنوم ضوء مآذني، والنبض من سلمى يضج بساعدي، والشعر من بدن السماء خلية أسكنتها أرضي ببيت خالدي، والوعد من سجني تحقق ما أرى. يا يوسف اصدقني ويا رؤيا عدي. من خلف باب الوقت فتح من دمي، والشمس تسقى من دنان روافدي. يا موطن المحمول يا عيدي، إذا ضاقت بلادي باتساع موائدي، رأسي يفيض الآن، مدي ضفة كي أستريح، فأنت كل وسائدي. الله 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 الله. وجلين أتظنني وهم تسرب في ظلال البوح، فانطفأت مصابيحي لنغرق في الظلام. جسد تسلله الفتور، تخللته مشيئة لعياي، أصبح باشتياقك لا ينام. هي بسمة، بسمة خانت جميع عواطفي، خرجت لتهدم مكمن التجريح نحو الانهزام. هي نسمة خبأتها عند الظهيرة، باغتت حرا تسلل للأنام. غيم تجمع باحتراق الروح شوقا، أمطرت شيئا من التحنان، بللت الحروف، تعطرت روح الوجود، تخضبت أرضي بلون الحب فانتعش الهيام. لا أستطيع تحملي، لا لا أستطيع تحملي، ذكرايا ترهقني كثيرا، خنتها بسعادتي، فاستنكرت عيناي حزني حين أقرأني السلام. فثملت، فثملت لا لثمالة، لا لثمالة، هي رعشة طافت بأوصالي، غرقت بعطره فاختل ميزان الكلام. أنا لست أنثى من حنين مفرط، أنا لست أنثى من حنين مفرط، أنا محض فوضى أحدثتها نظرة، فتبعثرت لغة العواطف داخلي وترتبت فوضايا، أدمنت الغرام. حلو. يا سلام يا سلام. يلا وهنس في زول ضرب لي رداني. صبرا صبرا قليلا يا فؤاد، فلا تكن سهلا تطاوع في انقيادي، ولا تكن كالشاعر الملتاع ممتطيا قصائده فهام بكل وادي. جميل أنظم الأشعار في لبنى، وكعب هذب الكلمات مدحا في سعادي، فماذا قد جنوا غير التفرق في البلاد بكل والي. رمت أن تحيا بها كل الهوى، فاستفت قلبك يا فؤادي، فاستفت قلبك يا فؤادي،
في كل ليل كنت تطلبني الإجابات العصية، كنت تقلقه رقادي، كنت تمشي في المسافات القصية، حيثما سارت خطاك تعثرت شوقا، فلا تعثو التصبر بالسهاد لتنوء بحملا على حملي، فإني قد تحملت التودد والتردد والمحبة والمحنة والمظنة والمظنة والتودد واختلاجات العناد. كل التناقض في هواها عشته وعرفته، فاستفت قلبك إنني يممت ناصية الحياد. أو كلما جاءت تزاور عن يمينك أو شمالك خلسة، وليت لي منها فرارا بارتعادي. أو كلما هتف الزمان بذكرها اشعلت نارا، كنت أحسبها قصاصات تلاشت بالرماد. قد كان ظني أنها رحلت، وأنك قد رجعت إلى الحياة تعيشها، تستنطق الكلمات حبا، تستريح على رباها بالرضا، فرجعت خيبت اعتقادي. هب أنها سبقت خطوط أكفها ألوان سعد من قزح، بصمت بها في كل أطراف المدائن والبلاد. هب أنها كتبت صكوك العشق من دمها، ونادتك احتراقا يا صديقي وقت ضيقي، يا رفيقي في طريقي، ثم في صمت تنادي. هب أنها رسمت كخارطة الطريق مسارها، وأتتك تستجدي التآلف بالوداد. هل تسرج الأشواق تركض خلفها، أم تحتوي الأنفاس تسكتها ولو جبرا، تهدئ روع نبضات توالت في ازديادي. هي من سقتك روائع الفرح الجميل، ونادت السمارة حين أتيت ينسابون في ألق، فكان ضياء عينيها يزيح غشاوتي يرنو قصادي. هي من حدت بالروح تسمو في الفضاء، تداعب الأنسام تنشد سحرها، واليوم سرت بغير حال، فلعلها ربحت سبيلا غير هذا، استدانت كي ترمم حلمها، فلترتجي وقت السداد. ولعلني أسرفت حين دفعت آمالي، اشتريت حضورها، لملمته بين الحنايا والضلوع تحسبا لعجاف أيام، وجئت الآن أغرق في الكساد. وعلك باخع نفسا، فليس الحب، ليس الحب أن تمضي مع الأحزان، تبحر في تواشيح السواد. الحب يا هذا الفؤاد حكاية عنوانها كل الوضوح، نصوغها بالعشق شعرا دون أن تفنى المشاعر والوداد. فاكتب حكايتك التي قد عشتها دون احتمالات، أرى تأويلها سوء اجتهادي. ها قد قرأت عليك ما عندي، ذكرت إليك ما كنا وما كانت، فقم واتمم حديثي واثقا، واستفت قلبك يا فؤادي. جميل يا مجاهد. فاصل وراجعين، خليكم معنا. رجعنا تاني، وفي الفاصل الأول وانتوا بتقروا ومجاهد بيعزف، جات في بالي أسئلة، يعني الفصحى وبصمات السودانية، اللغة العربية الفصحى بعموميتها كده، الشعر يعني الشعراء السودانيين لما يكتبوا فصحى، هل في بصمة سودانية معينة في كتاباتهم؟
ولاحظت برضو لمجاهد وانتو بتقروا فصحى طوال اشتغل تقاسيم عربية على السباعي على حاجات مختلفة، وكأنه نحن بعيدين عن اللغة العربية الفصحى كسودان كسودانيين وكثقافة سودانية. الكلام ده ممكن نجاوب عليه بعد صلاح يقرأ. صلاح تفضل. أنا حقرأ برضو فصيح. فصيح سوداني سوداني والمعتصم بالله محمد سرور ومتميز جدا يعني رحمة الله فصيح. كإشراقة الحسن هلت لميسه، وكالأمل الذي ترتجيه النفوس، وكلحن جميل روته شادية الروض من غير ساسة يسوس، وقد بادرتنا بحسن فريد فصرنا قياما ونحن جلوس جلوس، بخد صفى لونه أزهري وقد إذا ما استقامت يميس، وقد رق من خصها فيصل تحير في وصفه من يقيس، لها بسمة لها طلعة فأين البروق وأين الشموس، وخطابها واحد ليس إلا وعشاقها كثرة هردبيس. هردبيس يا سلام. وقد أنباتنا بغير كلام بأن الجميلات در نفيس، وأن الهوى خالد ليس يفنى، وأن الهوى خالدا ليس يفنى، ولكنه في الحنايا حبيس. وإني وإن كنت شيخا فبيني وبين الجميلات سر غميس، فاعذريني إن تغزلت شعرا، إنما أنت كابنتي يا عروس، ثمر المانجو في يديك سعيد كل ثمر لا تشتهيه تعيس، فاشربي فاشربي من عصير الفواكه ما شئت يا خمرة العشاق يا خندريس، وعجيب عجيب أن يشرب الحلوى حلو مثل ما تشرب العصير لميس. الله. يا صديقي يا صديقي يا واحتي في زمان عز فيه الأنيس، يا صديقي يا راحتي من أناس كلهم في الخراب نمل وسوس، كلهم إمعات لا خير فيهم مائلون حيث مال الرئيس، قد شقينا بحكمهم غير أن ليس منا القنوط ليس اليؤوس، وسيأتي الصباح لا شك عندي مشرقا وإن طال ليل عبوس. الله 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 الله. شكرا يا مجاهد على الجمال ده. محمد عبد القادر سمعنا. أنا كالعادة بحب أتحدى مجاهد. بحب أتحدى مجاهد. فأنت قول وأنا بسكك. الصباح الذي لا يؤدي إليك، الصباح الذي لا يؤدي إليك، والبلاد التي أفلتت من يديك، والسماء البعيدة عن ناظريك، والحبيب الوحيد الوحيد لديك، وكل المساكين في مقلتيك، وإحساسك الحر في رئتيك، والمسافة والدرب صاروا عليك، الحياة التي تستحق الوجود، الحياة التي تستحق الوجود، والخراب الذي يتخطى الحدود، والحروف التي كتبت في برود، والعيون التي لا تجيد الصدود،
والأغاني التي علمتك الصمود، ومن بادلتك الهوى والوعود، إذا ذهبت عنك قد لا تعود. الجراح التي أصبحت لا تطيب، والأماني الأماني التي كل يوم تخيب، والدروب التي جعلتني غريب، والبيوت التي لم تعد تستجيب، والقلوب التي ليس فيها نصيب، لن تكون لنا. لا تخف يا حبيب، لا تخف يا حبيب. جميل يا وهم. الحمد لله انا شلت هم. رايكم شنو في الكلام اللي قلناه قبل ما يخص الفصحى السودانيه، الموسيقى واللمسه السودانيه في الفصحى نفسها؟ في المقام الاول يعني خلينا نأمن انه الشاعر ابن بيئته، ابن مجتمعه. البيئه بيشمل اللغه والمفردات والمصطلحات والاماكن والصور والمسميات بتاعتها، ده في المقام الاول. فكل مكان عنده اسم معين، كل صوره عندها اسم معين بلغه المكان المحدد. فدي بتنبت في قصايد الشاعر بحكم استعماله ليها، بحكم توظيفه ليها من خلال النص في الشعر بتاعه. في مقام ثاني، المدرسه بتاعت الشعر السوداني الفصيح مدرسه قديمه جدا، يعني حتى كان فيها مناظرات عظيمه جدا قاد الحمزه ملك طنبل يعني. صحيح. فامتدادا بشعراء عظام فيما بعده على راس محمد المهدي المجذوب، عبد القادر الكتيابي، وصولا الى صديقنا بشير ابو سن، فالمدرسه موجوده لكن وتكاد تكون اقرب للمتلقي السوداني البسيط من الشعر الفصيح الخارج إطار العامية اللهجة السودانية واللغة السودانية، الصورة السودانية. فبتحتاج يعني مننا شغل كثير عشان نأكد إنه في مفردات سودانية فصيحة عشان ما نعمل الفرز اللي إحنا بنتكلم. خليك من المفردات، التصاوير ذاته، الصورة اللي أنت بتشوفها في السودان دي صورة فريدة، صح؟ البيئة، الخلاوي، المشاهد، الجرتيك، الروح الصوفية، العادات القديمة المصرية القديمة أو النوبية القديمة الموجودة عندنا، الجرتيك، عادات العرس كلها، عادات الحنوط، عادات الموت، كل الحاجات دي في الشعر حقتنا بكلمات الأصل وبتصاويرها، حتى وإن استخدمت الكلمات العربية نفسها من غير تغيير في صح كلام. وأنا بفترض هي بتدي النفس السوداني والروح السودانية والهوية للقصيدة العربية باللسان السوداني 100%. عشان كده أنا بفترض إنه جزء أو واجب من التسويق لثقافتنا ولصورنا ولسودانيتنا إنه نناقش الصور دي ونعكسها بتصاوير وتشابيها على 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 أوسع نطاق في الشعر اللغة العربية الفصحى في السودان، وكذلك نأخذ بزي مبادرة كبيرة، يعني نأخذ علينا عهد كده إنه نحن دايرين نعمل تسويق للثقافة السودانية والبيئة السودانية والصور السودانية والمفردات السودانية، حتى لو كان مرجعياتها ما فصحى يعني، لكن التطور في اللغة بيخليها. في شاهد على الكلام ده نحن عندنا. إذا سمحت لي، لأن السؤال كان مجاهد أول ما بدأ الشعر الفصيح بدأ بتقاسيم عربية. صحيح. تفضل. فنحن عندنا الشعر الفصيح مغنى ملحن بموسيقى خماسية سودانية موجود في الساحة الفنية وموجود في ثقافتنا، يعني ما مرتبط الشعر العربي أو الشعر الفصيح ما مرتبط بالسباعي ولا الترك على الإطلاق، يعني أقرب مثال سالم من شعر الفصيح. صح. صح. ملحن خماسي خالص عبد الكريم الكامل. وأنا اشتغلت تقاسيم جزء من النماذج. أخواننا أنا ما ده ما هجوم يعني. لا ما هجوم، لكن توضيح. توضيح. نوضح إنه المسألة ما مرتبطة خالص،
بسلم استواعي او التجاذب. صح. لكن في صورة عامة مربوطة، يعني إنه الشعر العربي بعمومه مربوط مثلاً بموسيقى معينة. لو كان أسد زول قال حاجة بتشبه المعلقات مثلاً، كان حتلقى الموسيقى أقرب للبادية. لما كان القصيدة أندلسية حتلقى الموسيقى أندلسية، وهكذا. يعني ده كله انطباعات خلفها أو خلفتها ثقافات نحن استقيناها. صح. نخلق ثقافتنا ونخلق صورتنا السودانية. أحمد عماد سمعنا شعر. أرواح المنايا كما ألقوا على الأرض التحايا، تهادوني بزلزلة النوايا، فسقت الأرض مشتاقا أغني على مزمار داود البلايا. وقفت هناك منتحلا صفاتي بقدر الخوف، أخيلتي شظايا وفي هواجس الهذيان تسري. تلاشى العقل ما بقيت بقايا، كمن عجته بالشوق الأماسي ومن باتت تخبطه السحايا. بثثت الحب من تلقاء صمت، وصمت الحب موطئة الخطايا. مضوا للقبر أفئدة التحلي بوهج الأنس، لازخ من رزايا. تهادوني تحاياهم فولوا، وما دسوا مواتي في الهدايا. فكنت النجم يعيني التداعي، وكنت الماء تحرقني الحشايا. أنا يا هفوة الأموات صمت، أنا يا هفوة الأموات صمت، تخالطني سذاجات الصبايا، خيالات القبور إذا تراءت. نمد الشعر من ألق المنايا، فبوح الحزن بالقول افتراء، وصدق الشعر إيمان البرايا. أنا المحبوس في غرف التناسي، أنا المنسي في زنخ النوايا، أنا المعروف في الضوء انعكاسا، ورد الضوء تتقنه المرايا. تمادوا في خيالات تملى على الماضين في مدن الخفايا، تساقوا الموتى يا سلمى، فماتوا أكانوا الموتى أم كانوا الضحايا. الله الله عليك. ودي أحمد. السلام يا أحمد. هنطلع فاصل قصير وراجعين، خليكم معنا. قيامة شهقت على طين توسده فراش العاج، ثم ترقصة أخرى ستهدي نبضها للأرض، تنفخ صورة ذاكرة على بوابة الأرواح. سأنثر صرختي للريح، أخبرها زعيم قبيلتي أني سرقت يديه حين هربت، كنت عصاه لكني تعبت من اختيار الحرب كل صباح. وجيش من أناملها ريح سيفتح حصن نافذتي ليقتل شعلة المصباح. هنا والآن لا زالت وجوه الخطو فوق الرمل تأخذني إلى القدماء في الأبنوس. صوتي غابة تعلو لبيت الحكمة الأولى، هناك الرمح بوصلة، هناك حياتنا سر، ومن حوائنا المفتاح. أنا آت إلى المفقود من جسدي، إلى عرافة فطمت شفاه الودع عن ذكري لكي أرتاح، وغزلان تحفز رغبتي بالصيد
ترنو نحو أسلحتي وتبحث عن فم ناد ليملأ فارغ الأقداح. إلى الخرزات تخنقني، تكبر صورة حتى أرى حظي من الشهوات لم ينمو ولم يسلم، أرى موتي وما ارتكبت يد السفاح. أعلق عندها قوسي وأخلح تحتها قرني، يمد بخورها كفاً تعرقل سير أنفاسي. أنا التاريخ، من حولي نبوءات وأودية من الأشباح. ولا زالت سخونة خلوة المثلى تشد الطار من جلدي، تدق دمي وتصلبني على الألواح. يا الله يا الله يا الله، منو حيقول على المزيكا؟ هشت بالفجر على رمشي، غمرتني حباً حباً وسعادة، أيقظت الشوق المستلقي وهما مختالاً كالعادة. فابتسم الصبح بحيلته لسلاف في حضن وسادة، وانسدل حرير شقاوتها ليداعب كلفاً وقلادة. في لحظة ثمل صادتني ولحاظ هواها صيادة، نثرت بستانا في خدي فبصرت شفاها وقادة. إحساس أعلى من أوسكار، لا نرجو في الحب إشادة. صفقنا والمشهد يزهو، فقضيت قرارا بإعادة. فتسابقنا صف حنين، سبقتني تلك الريادة. صبت في القهوة بسمتها وتثنت بالشاي السادة، حطت كفين على كتفي أهدتني أوسمة القادة. قتلتني عشقا بمزاج، أحيتني نصرا بشهادة. سميت بربي يحفظها، فالحب حياة وعبادة. سمتني أفراح العمر، سميتها روحي وزيادة. زيادة شو؟ زيادة. زيادة. زيد سال. يلا صلاح. حرت فيها أملاك أم بشر، أم خيال واهتزازات مرايا، أم صور، أم ظلال وقع الضوء عليها فثوى القلب ابتهال، فضها النور فلله المآل، ولك المجد إذا الثغر تبسم، وأبى الشوق انتظارا فتكلم وحكى عن فتنة السحر المجسم. من خدود أين منها الورد أين، وعيون ضحكت لي بين. أعرف كم أني شاعر وأعرف كم أنت جميلة، لكن في ذا الزمن الجائر أوزان الشعر لها آخر، وقوافي شعري مقتولة. فسأكتب في عينيك الشعر المتناثر، يا زمانا سوف يأتي يا أصيلة، عذبيني فأنا أهوى العذابات النبيلة. يا شفاها مستحيلة، كرز أحمر والقلب احترق، يا خدودا يا شفق، يا جمالا زاده الذوق ألق، يا عيونا سحر القلب ضياها، حين أحببتك غنت لي بلادي من مداها. لمداها صفغ الناس لحبي، فرح الأطفال والشيب اعتراها، كامن الوجد إلى عهدي صباها، والمزامير علاها الوجد والطبل، فغنت لي بلادي أغنيات شحنتها بالأمان ورؤاها. غصب السكر والقمح وأحلام فتاة عن فتاها، حين أحببتك غنت لي بلادي أغنيات ما تغنتها البنات، نسجتها بحروف ناعمات، ضمنتها شاهدا أبيض رشتها بأجزاء العديلة، ألبستني من ضياء وجهك سوميتا وتيلا، فأنا عينيك وفيهن رؤاها،
ساعدا أخضر باجورا وفيرا ودرت ولذا غنت بلادي حين أحببتك لانت شفتاها بحروف كم ندية وأقان دخلتها فهي حبلى لصبين وصبية دخلتها لختان التوأمين فتعالي وارحمي العشاق من جهد السنين وتعالي وارحمي العشاق من جهد السنين. الله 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 قدورة. أنا عايز أقرأ مقاطع بعنوان خطى ثلاثة خطوات. الخطوة الأولى: بدون رضاك بدون رضايا سيكبر دائما خوفي وترهقني إليك خطايا. أنا أكملت أحزاني وأفراحي انتهت أيضا وجف حشايا وصرت أقول للأيام لا تتمسكي فينا فنحن بقايا. لنا حزن بلا معنى وقلب لم يعد يجدي وبعض بقايا. الخطوة الثانية: فلا تغضبي لا تغضبي فلو أستطيع الوقوف على قدمي لخففت عنك عناء الوقوف إلى جانبي. يا سلام. ولو أستطيع العثور على ما تريدين مني لأفلتت من حزني المرعب حينها لاستندت على كتف الحب كي أستعيد اتزاني وكي لا تخافي ولا تتعبي. ولو أستطيع الحياة بعيدا عن الخوف كنت بلا شك بلا شك حررت قلبي وحركت قدمي للأقرب. الخطوة الثالثة: لا تقلقي إني على وعدي بأن آتي إليك وأن أحميك من ريح المخاوف والقلق. ولتطمئني لا تخافي قد دعوت الله أن نزداد صبرا كلما قست الحياة وكلما زاد الرهق. لا تقلقي عيناك تملأ كل جدراني وتملأ قلبي الملهوف نحوك بالحياة وبالألق. لا تقلقي سينام رأسي في يديك وتصبح الأيام أجمل بابتسامتك التي تنمو بقلبي كلما زاد اشتياقي كي أراك كما سبق. ينمو بقلبي ما يزيد الخطوة نحوك كلما نامت على خديك زهرة. ينمو بقلبي كل إحساس يذكرني ابتسامتك التي تخفينها دوما وراء ملامح الحزن الخفيف بكل مرة. لو كان بالإمكان أن أمشي إليك لكان أسهل أن أقول أحب وجهك وابتسامتك العنيدة والفساتين التي تدعوك للرقص المثير وأنت حرة. عبقري يا محمد. نطلع فاصل وراجعين خليكم معنا. السلام عليكم. أنا شاكر لكم جزيل الشكر. شاكر لك يا أحمد عماد وكنت نورت الحلقة دي ضيفنا الغالي. الله يخليك. شكرا لحبات البن. فيا حارس الوحي والانتظار تا
تأهب فميقاتك الآن تم، ستصعد تصعد حتى تغيب وتهبط حتى كأنك لم. محمد عبد الباري. يا ضل مفروش جوات الحوش مكشوش ونظيف من جوه الزيف، والبن في النار وتهوب ريحتك وانا راسي دوش، والمطر بدت ريحة البن تلاقى بكرة بعون الله. السلام عليكم.